تفضل معلم. لك مخلص جامعة أنت؟ أنت مخلص جامعة؟ لك لو أمي ما بتفهم كنا قلنا. شو المشكلة معلم؟ المشكلة إنه أنا قلت لك روح جيب مورينا، مو لوح خشب. ما بتعرف الفرق بين المورينا واللوح الخشب يا متعلم أنت؟ هي هي الشغلة الوحيدة اللي بيقدر الواحد يحملها لحاله. قلت ما في غيرها. هلا كل طلاب الجامعة منعنعين مثل حكايتك؟ مو قصة منعنعين ما منعنعين، بس ليش الواحد يحمل شغلة فوق طاقته؟ شو مرجلة الشغلة؟ يا عادل. نعم معلم. روح احمل المورينا قدامه، قال فوق طاقته قال. حاضر معلم. هلا رح تشوف شلون عادل رح ينتع المورينا تحت باطه ولا على كتفه مثل الريشة. وراح اشوفه كمان لما يعمل عملية افتاء. حاضر معلم. لازم يفهم انه الشغل فيه تعب، ما في شغل.